وحيا الله ابو جاسم، عشيهم عشيهم كلهم محمد. انا بالخدمة والله. حياهم، اي صب لهم صب لهم ابويا، عاشيرك الطيبة. الله بالخير عليكم. ها ما تكفينا، يعني كم شخص؟ انا ستة ما صب ابو جاسم، صب. جنبيتك ما بارك تكفي الله بيك. القضية. والله بهاي الاكونا. يقول لك هذا عمي، والله العظيم احسن من نسوان 300 مرة. في الساعة ها الخامسة. عمي شباب، نطبخ احسن من عندكم، صدق كذي؟ رئيس النقطة الملقب بمحمد حسن شاه. في يوم 22/2. هو اصله محمد. الملقب. والله شنو حلامه راه، والله العظيم خبصونا بالنسوان، يطبخن والله يساعد قلبهم، يطبخن والله يساعد قلبهم. والله عمي وامام طبخنا طبخ وعمر كان كله ما راح اطبخ. ما طبخن. باوع. شوف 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 شوف، عمر كان كله كفيل كان الله، ها. والله تقول بشده يعني. ابشر. حبيب قلبي، شوف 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 النفس الطيبه، باعوا لها باعوا لها باعوا لها. حيا وهذا، يلا تفضلوا، والله لو تموتون بس اني وكاطين هناك ساتر كاتلنا وهذا البرد. تريد، تفضلوا يانا تفضلوا. ما كم يلا نفر هذا؟ تفضلوا. محمد؟ بث مباشر. لا يابا. لا، هذا بعدين. ياكل شو اسمه جاهز يابا، مو ياكل. هو لا، ما جاهز، هو في حياته خبزات خبزه عمي. عمي نخبز. دورا كله مطاعم وكل شو كلام. وبيتزا. وشرط على الخشب نطبخ عمي. آه. مو مثل كن. آه. انت طباختها هاقتها وكل شيء ماكو. كل شيء ماكو. بعدين اعلم كن.